كلك. يا سلام. نعم. يا سلام. كم؟ القصة هذا رجل عليه فاتورة كهرب ومقطوع الكهرب عليه، ولا معه شيء، لا يسدد ولا يجيب أكل لعياله. لا إله إلا الله. فدخل على واحد راعي مكتب عقار وقال له والله العظيم ما أبي شيء، بس عيالي مقطوع عليهم الكهرب وهذه الفاتورة سددها يشتغل كهربي. راعي مكتب العقار قال أنا يا رجال أنا ماني يعني تاجر، أنا أسوق وشهرا يجي وشهرا ما يجي لكن عندي لك أنا حل. قال وشو تكفى؟ قال الزم الاستغفار، وقام ذكره بالآية هذه وقال له يقول النبي صلى الله عليه وسلم من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. يعني أنت شغال فيها الشغلة وقاعد تتعب في الطريق إلا الرزق يجيك من مكان ثاني. ها مثل ما ذكرته القصة 200 ريال وهو ما حسب ذا الدراهم تجي. فإحنا نتعامل مع كريم. بعدين عطايا الله علينا ما تعد ولا تحصى. يا أخي النفس هذا ما له ثمن، يا أخي حركة القلب هذا ما له ثمن، فأعطاك شيء ما له ثمن من قيمته. تتمنى نبضة واحدة تشتريها بملايين الدنيا، لكن بأمره أعطاك كل شيء سبحانه وتعالى. فلا تتخيل أن المبالغ المالية أو المصائب هذه إنها بالعكس من أسهل الأشياء على الله جل جلاله، ليست شيء عند الله سبحانه وتعالى. فأنا بس أدل الطريق إلى الله سبحانه وتعالى والله جل جلاله يسهلها. هذا قال له ألزم الاستغفار. الرجل مسك الاستغفار، أستغفر الله أستغفر الله، يقول أستغفر في اليوم، يقول بدون عدد، ولكن يعني بالآلاف. خدت هالمعلومة وذكرني ووجهني. فيقول سبحان الله وأنا ماشي في الشارع إلا يقول أشوف حرمها بتركب سيارتها ومعها ولد صغير، ويطلع الولد الصغير على الشارع، يقول واطمر أنا واخذ الولد الصغير، السيارة جت وصدمتني أنا السيارة وسلم الولد الصغير. يقول أنا سبحان الله دخلت في غيبوبة وفي المستشفى، ألا هالولد أثره ابن لأحد الأثرياء وحيد أمه، وكانت المربية لها تعنى سبحان الله، ولكن نجا من الحادث. حطت هذه أم الولد على المريض في المستشفى الغيبوبة، جلس في العناية المركزة، حطت عليها أحد الأشخاص يتابع متى يصحى لعله يعني يهتموا في صحته. لما صحى بعد الغيبوبة يمكن أسبوعين بلغ عمته قال ترى الرجل صحى. جتها العمة وقالت له اطلب اللي تبي. الله. وش تبي بس؟ قال أنا ما أدري وش اللي جابني هنا وش القصة. قالت أنت أنقذت ولدي، وهذا أنا جلست كم سنة أنتظر هذا الولد، وبعد ما جاء يعني ما رزقت بعدها بأحد، وهو هذا الولد اللي عندي. قالت وش تبي؟ قال أنا ما سويت أبغى شيء، أنا الحمد لله هماني بس صحيت ولد السالم. ألزمت عليه إلا تطلب والله اللي تبي. ما قال بس الفاتورة. ها لا سبحان الله، يقول ما جاء في بالي شيء، بس أنا الحين بالسلامة والحمد لله أني صحيت على الدنيا. يقول جابت المحكمة وعطته قصر باسمه، كتبت له قصر باسمه. لا إله إلا الله.